الدرس ده طبعا مهم جدا. بيبين يعني وات ذا مينينج اوف بريشر وات ذا مينينج اوف فورس، ويبين reducing valves والكلينيكال ابلكيشنز، ويوضح المانومترز الليكويد مانومترز والسيرفيس تنشن والديفايسز تو ميجر الهاي بريشر سورسز. يعني الدرس بسيط ان شاء الله. Picture showing some of the information used in such a subject. We'll discuss it later on. أول حاجة نتكلم عن الفورس. الفورس دي قوة changes the state of an object من وضع الريست. فالفورس gives them 1 kilogram mass and acceleration of 1 meter per second. الجرافيتي ليها فورس، الفورس بتاعها 9.81، مش هننسى عشان 9.81 متر بير سكند. لو الاوبجكت ده 1 كيلو جرام هنقسم الفيجر دي على ال10، هنوصل في الاخر ان النيوتن يتقلب الكيلو جرام ويت 102 جرام، يعني 1 نيوتن ايكوالز 102 جرام ويت. البريشر بيعبر عن الباسكال. الباسكال ده طبعا فيري تايني، والبريشر بيساوي الفورس على اليونت اريا. اليونت اريا كيوبيك متر، والنيوتن هنعبر عليه بالكيلو جرام 102. ف 102 شغال على 100 متر مكعب، قليل قوي، عشان كده دايما بناخد ايه الكيلو باسكال. البار يعبر عن الاتموسفيريك بريشر، يعني الاتموسفيريك بريشر 137 اتموسفيريك بريشر بتاع الاسطوانه بتاعت الاكسجين 137، ولا عليها 137 بار او 137 كيلو باسكال. الانترليشن بين الفورس والبريشر، وده من الاسئله الشهيره جدا. اول حاجه من زي ما انتم شايفين في الستيتمنت الايكويشن بيقول البي يساوي الاف على ايه. احنا هنجيب سرنجتين، سرنجه 2 مللي والسرنجه 5 مللي. طبعا الاثنين بيختلفوا فين؟ في السيرفيس اريا. الدبلنج الدايمتر بيزود المساحه 4 مرات، المساحه 2 طهنق. فالفرق بين الاثنين هيكون في المساحه بين السرنجتين. طبعا احنا لو عملنا ابلاينج لفورس، وثبت طبعا الرقم ده برضو ما يتنسيش، يعني عشان لما نيجي نتكلم على الاكزامبل هنخليه 25 نيوتن. فانا مش مطلوب انك تحفظ معهم السيرفيس اريا اوف ذا سرنجتين، انما رفلي طبعا السيرفيس اريا بتاعت الصغيره هتبقى صغيره، وبالتالي الناتج الفورس الثابت على الاريا الصغيره تدي بريشر عالي. هتوصل لي ممكن 500 كيلو باسكال، يعني 5 اضعاف الضغط الجوي. الضغط بتاع السيستوليك بلاد بريشر 16 كيلو باسكال. 16 كيلو باسكال يواكب 120 ملم ميركوري، حوالي نضرب الكيلو باسكال في 7.5 هيديني النتيجه دي، في حين ان السرنجه ال 20 مللي هتديني 100 كيلو باسكال، فرق 5. طبعا لو انا حققت بسرعه قوي فورسفلي، ممكن اللوكال انستيك باي باس في التكنيك بتاع اللوكال انستيزيا، لوكال انترافينوس انستيزيا، وممكن يعمل توكسيس. This is the first example. نخلي الكانيولا بعيد عن الكف على قد ما نقدر، ونحقن سلولي. النقطه الثانيه برضو ان الحقن بالساتش بريشر ده ممكن يكون مشاكل لما بنستخدم سيرنج بامب او انفيوجن بامب، فعشان كده لازم نستريكلي بيشور ذات الكانيولا في مكانها. الابلكيشن الثاني هو البيت سورس. البيت سورس احنا متصورين ان المكان اللي فيه المشاكل ب 20 كيلو جرام، والاريا 10 في 10، ده لازم تتحفظ يعني عشان نكتب 10 سنتيمتر and 10 سنتيمتر. هنحولها لنيوتن. لو قسمنا ال 20 دي على 102 جرام هنقدر نحصل على كام نيوتن موجودين في ال 20 كيلو جرام. واحنا عارفين الاريا نقسم الاثنين، بس الاريا طبعا بالسنتيمتر فلازم نحولها لمتر. طبعا زي ما شايفين كيوبيك متر
والكلام ده كله، نحصل في الاخر على ان ان البريشر هيكون 19.6 almost يعني 20 almost 20 يعني. بريشر اللي هو 16، وبالتالي ده هيمبير الفلو ويعمل بيت سورس. المثل اللي بعد كده third example الهايد برينج فالف ريديوسينج فالفز اللي هي موجوده في كل السيركتس، بيبقى فيها سبرينج اكتنج على سيرفيس زي ما انتم شايفين، يعني عندنا بريشر وعندنا will be shown in the next page. على النقيض طبعا عيان لما بيكسبير بيكريت برضو فورس على الاريا والكلام ده كله. المهم يعني بنحاول نخلي السيستم فيري لايت علشان 50 باسكال كفيله ان تفتح الايه الفالف اثناء السبونتينيوس فنتيليشن. ودايما عشان تحول الباسكال لسنتيمتر بتقسم على 100. انا لو عايز اعمل كنترول فنتيليشن، اعمل تايتننج للفالو، اعمل كنترول فنتيليشن، يبقى فيه شويه سبيل خفيفه من الفالو. السيستمز عامه بيبقى سيستم الانستيك ماشين او الستيشن دايما بيبقى فيه سيفتي فالف بيشتغل على 35 وهتتحفظ يعني لازم عشان تذكرها. معناها ايه؟ ان هو لو بريشر في السيركت زاد عن 35 بيفتح الفالف عشان ريليز البريشر، لان ممكن تاثر على الكومبوننتس. الفنتليتر بنفس القصه ولكن 7 كيلو باسكال. there is no voice here. This is what is showing the first upper left figure, the hind brink expiratory valve, where we have a diaphragm and وسوستة شغالة على الدايفرام spring, and then the patient expires, opens the valve easily so that he can do it without any strain. And then now we will talk about the most important is the reducing valves. We have first of all the first stage, the reducing valve. It is shown in the on the left of the slide, where we have a diaphragm and where force is being acted on it through a spring. This diaphragm is attached to a rod, as you see. The end of the rod there is a bulb. This movement of this rod moves across a valve, as you can see. You must increase the size of the figure so that you can see it. And then we have the source of the high pressure B1 coming from the left, going through the reducing valve and coming out as a P2 to the patient or to the anesthetic machine. Suppose now the pressure is in the cylinder is reducing, so that the pressure acting on the diaphragm will also be reduced, so that the spring acting above the diaphragm will overcome and will go downwards, moving the rod through the valve, increasing the size of the valve, so that more oxygen can go through the valve to compensate for the decrease in pressure. We have the second stage, reducing valve, and another component attached to it, where there is a large diaphragm and there is a tilted rod. This tilted rod controls also a valve. This second stage reducing valve does not work unless the patient inspires, creates a negative pressure. So the system acts, making the oxygen going through the first stage and then going through the second stage. This is what we call demand valve. Whenever I need, I can activate the system. Of course, it's present in the Intinox cylinder for relieving pain in pregnant female, and the pilots and the firemen. We can use also this method as a method of alarming under old machines. Instead of having at the outlet just going to the patient, we administrate a system where there is whistling,
so that when the pressure is decreased and the diaphragm descends through the force by the spring, this system whistles so that we can notify that there is something wrong with the pressure. Last thing in this slide is what we call the gauge pressure and the absolute pressure. The gauge pressure is the pressure on the dial on the cylinder. It denotes the pressure inside the cylinder. Suppose oxygen we have 137 bar, or of course if you want to make it by kilopascal, you multiply by 100. This pressure is what we call gauge pressure, because I didn't or I ignored the pressure inside the cylinder whenever the dial reads 0. Whenever it reaches 0, it doesn't mean that there is nothing inside the cylinder. No, there is 1 atmosphere of gas oxygen, and the only way to get rid of it is by suction. So actually speaking, if I want to notify how much pressure is inside this cylinder, I must add 1 atmosphere to what's present on the dial, so that we will call it the absolute pressure, the actual pressure, which equals the gauge pressure plus the plus 1 atmosphere. الجرافيتيشنال فورسز دي نتيجه يعني الاتموسفيريك بريشر نتيجه الجرافيتيشنال فورس بتاعت الموليكيولز. طبعا هتختلف حسب الدنسيتي بتاعتها، وطبعا حسب الويذر والالتيتيودز. The temperature. الليكويد برضه هو واقف على تيوب برضه بيشكل ضغط. There is a pressure, of course, the height, the weight. الضغط. فانا بتصور هل السيرفيس اريا بيأثر، او الكاليبر بتاع متأسف الكاليبر بتاع الريدنج ووتر مانومتر. Does it make a difference? الووتر هتأثر على الريدنج ولا لا؟ احنا بنتصور we have two reading tubes في طبعا في بط. واحد فيهم هنخلي الاثنين بنفس الارتفاع 10.2 سنتيمتر روتر. اخترنا طبعا ال 10.2 دي تفكركم ب 102. ال 10.2 سنتيمتر كوبيك مليليتر بتساوي كوبيك سنتيمتر، صح. 10.2 جرام. الميه اللتر ميه بيساوي 1 كيلو جرام. فانا عندي تيوب فيها ميه الحجم بتاعها 110.2. الهايت بتشتغل على اريا with the weight. زي ما انتم شايفين في تو ارياز، اريا الصغيره واريا الكبيره. انا لو قسمت الكلام ده كله الويت على الاريا، هنبص نلاقي الناتج النهائي بتوع الاثنين ايكوالي، ذو في ديفرنس في the same pressure. الدايمتر بتاع التيوب هيبقى 110.2 جرام ويت. The surface area is increased. كوبيك سنتيمتر. خلاص. القرايه دي طبعا الجرام والجرام ويت والسنتيمتر مش دي بيسموها ان اورثودوكس، مش اساسي. لازم احولها للسيستميك انترناشونال سيستم عشان احولها في الاخر خالص زي ما انتم شايفين ايكويشن ان النتيجه في الاخر ان بتساوي 1 كيلو باسكال. 1 كيلو باسكال. طبعا احنا قلنا خلاص يبقى الكاليبر او الدايمتر بتاع التيوب مش هتاثر على القرايه بتاعت الهايت بتاعت او البريشر متاسف. انما في قوه ثانيه اسمها السيرفيس تنشن، والسيرفيس تنشن باين الفيجر اللي على اليمين. القوه الاتراكشن بين الموليكيولز موجوده على السطح سيرفيس، عشان كده سموها سيرفيس تنشن. والموليكيولز اللي موجوده جوه الديبس اوف ذا ليكويد. الموليكيولز اللي موجوده في everywhere there is attraction. الاتراكشن من كل الدايركشنز، من كل الدايركشن زي ما انتم شايفين. انما الاتراكشن اللي موجود على السطح واضح انها تنجنشري يعني ايه؟ مماثل للسطح. فده الديفرنس بينهم، وده اللي بيعمل الكوره ما تيجي ترمي ميه على اي ترابيزه تبص اتحولت لايه؟ بريشر متاسف. انما في قوه ثانيه اسمها السيرفيس تنشن، والسيرفيس تنشن المنظر الكوره، وده يعني دي
فكره السيرفيس تنشن زي ما مرسوم في الصوره، التانجنشال لاينز، القوه اللي ماشيه على السطح واللي بتعمل التنشن، السيرفيس تنشن. ايه اهميته؟ اهميته في الريدنج في التيوبز. زي ما انتم شايفين في تو تيوبز، التيوبز بنقيس بيها مانومترز، بنقيس بيها البريشر. فالسلاين واضح انه فوق في انكلاينيشن، في كونكافيتي. ليه بقى ايه اللي بيشد على الاطراف فوق؟ في قوه، في تنشن. والموليكيولز اللي موجوده جوه الديبس اوف ذا ليكويد، الموليكيولز اللي موجوده في الديب تانجنشال لاينز، القوه اللي ماشيه على السطح. I'm sorry for mishaps. ايه اهميته؟ اهميته في الريدنج في التيوبز. To read the height of the manometer. التيوبز بنقيس بيها مانومترز، بنقيس بيها البريشر. فالسلاين واضح انه فوق في انكلاينيشن، في كونكافيتي. ليه بقى ايه اللي بيشد على الاطراف فوق؟ في قوه، في جرافيتيشنال فورسز من الجرافيتي، وفي السيرفيس تنشن بتاعت الموليكيولز. وبعدين في برضو قوه برضو غير من السائل بينهم بعض، بين السائل وبين الوول اوف ذا تيوب. الاثنين دول بيشكلوا المنسكس اللي احنا شايفينه. ايه مشكلته؟ مشكلته بيدينا ساعات فالسز ان انا اقرا مستوى الهايت بتاع البريشر. على النقيض الميركوري بيعمل كونفكستي. ليه بقى؟ لان الميركوري does not with the surface. يعني هو في قوه بينه على السطح، ولكن القوه بتاعته دي ما بتتاثرش بالقوه اللي موجوده على الازاز. زي ما انتم شايفين الاواني المستطرقه، انا لو احنا قلنا ال 102 و10.2 متاسف سنتيمتر ووتر الهايت، يعني ده يترفع نتيجه 1 كيلو باسكال. فانا لو عندي الحدود بتاع اللي ارتفع فيه السائل على الاثنين على الشمال، المسافه قليله بالنسبه للانكلاين كبيره، فدي بتخلينا نستشعر التغير احسن في الموضوع ده. طبعا دايما حط في اعتباركم طبعا الدنس بتاعت الميركوري 13.6 عن الووتر، فدائما حط دي في اعتبارنا لو عايز احول السنتيمتر ووتر لمليمتر ميركوري. يعني اضرب يا اقسم. يعني ال 7.5 مليمتر ميركوري يساوي 1 كيلو باسكال. الرسمه اللي بعد كده الباروميتر ده جهاز بيقيس الاتموسفيريك بريشر. الجهاز احنا قلنا دلوقتي قبل ما نتكلم على باروميتر ده تو تيوبز احنا بنابلاي 1 كيلو باسكال على كل واحده. طبعا الووتر بيعلى 10.2 سنتيمتر، دي مش هتتنسي بقى. الميركوري هيعلى 7.5 ملي متر، فشوف الفرق بينهم بفرق الدنسيتي. الباروميتر كل اللي فات دول كانوا جيج بريشر، لان كل الانابيب مفتوحه على الاتموسفير، يعني في تدخل من الاتموسفير عليها. انما يعني برضه بلاد بريشر اللي انت بتقيسين 120 على 80 لازم اضيف، لو انا عايز ابسوليوت اضيف الاتموسفيريك بريشر عليها. انما اغلب القياسات كلها بتبقى جيج بريشر. الباروميتر هو ابسوليوت بريشر. ليه؟ لان الانبوبه من فوق مقفوله، والبريشر اتموسفيريك بريشر اللي هو 100 كيلو باسكال هو اللي بيخلي الميركوري يطلع لفوق ويسيب اللي فوق ده اللي هو تورشيلي، فراغ تورشيلي سبيس. والهايت زي ما انتم شايفين ده هو ده اللي بيمثل الاتموسفيريك بريشر، هو 750 ملي 760 760 I'm sorry. واللي فوق اسمه تورشيلي، فراغ تورشيلي. يعني ضغطه تالي 1 اتموسفير. No. بعد كده هاو تو ميجر الهاي بريشر. يعني زي ما الاسطوانه فيها ريجوليتور، برضو عايزين كمان معاها حاجه تقيس البريشر. فاول حاجه اللي هو بوردنج جيج. البوردنج جيج ده برضو هيذكر هنا في البريشر، هيذكر كمان في الميجرمنت اوف تمبتشر. يعني دايما تبقى فاكر الموضوع ده. هو الفكره كلها زي ما
ما انتم شايفين في تيوبنج هالو تيوب، والتيوب دي اتاتشد تو جير سيستم، يعني نظام ضروس بوينتر على سكيل. الجير سيستم دائما بيضخم الايه الاوتكم، فعشان كده يبقى احسن لنا نشوف. فلما It increases the outcome, the gear. الهواء اللي موجود جوه التيوب هيحصل له ستريتنينج وهيأكتيفيت البوينتر على السكيل، يديني فكره عن البريشر. الجهاز ده بيسموه انرويد، بعد انرويد اللي بعد كده انرويد يعني انورس بالجريك، يعني لا مائي. No water is being used. المانومتر اللي ذكرناها قبل كده استخدمنا فيها الميه، فعشان كده اسمها اللي بعد كده liquid manometers. measurement of high pressure. زي ما انتم شايفين برضه سيستم بيلوس، والبيلوس بيتضغط عليها بالبريشر اتاكتيفيت بوينتر سكيل، نفس الكلام. واحنا عندنا اول مثال لحاجه اسمها ديفرنشال بريشر ترانسديوسر. يعني الديفرنشال يعني انا بقيس البريشر على اتجاهين زي ما انتم شايفين في الصوره اللي على اليمين. الاثنين دول الفرق بينهم هم اللي بيحدد البريشر. وفي اباريتس كتيره جدا وفي الكتاب فيها الديفرنشال بريشر ترانسديوسر. يبقى الضغط اللي داخل ناحيه الشمال عشان هو مغلق على الاتموسفير يبقى ده ابسوليوت بريشر، انما الثاني بيبقى جيج بتاع جيج بريشر. الاذر يونتس لازم نعرفها برضه فكره عن اللي هو البوصه بير انش pound per inch square. الباوند بير انش سكوير 15.5 باوندز بيساوي 1 بار. يعني لما الاسطوانه مليانه جدا بتلاقيها مكتوبه 2000 باوند. التورشيلي احنا قلنا الفراغ تورشيلي بيبقى 1 كيلو باسكال. التور يساوي 1 بتساوي التور كلمه تور دايما هتشوف كلمه تور بيساوي 1 ملم ميركوري. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Thanks for Barbuk because he gave me a hint to try to memorize and make it short and easy for my lovely medical staff.